السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة على قناة الشيف حدو. اليوم ان شاء الله غندوزو معكم الروز بالروطال او الاخطبوط. كمرحلة اولى غنبداو ان شاء الله بالكروفيت، القشور الكروفيت اللي غندير انا كنحتفظ بهم. الا كان الكروفيت زوين جديد كنحتفظ بالقشور ديالو في المجمد. وعندي هنايا السلسول ديال الحوت حتى هو، هذا عندي سلسول ديال الحوت ديال القرب، يعني باقا فيه النسمه زوينة، فيه شوية ديال الحوت في الجناب لا شفتو معايا. هذا غادي نطيبو في الماء، غنغليه مزيان حتى يطلق هذيك النسمه ديالو كاملة، وغادي نصفيه ونكملو ان شاء الله. غندوزو باش نكملو التتمة. كمرحلة ثانية دابا غنديرو الاخطبوط ديالنا في الكوكوط، والماء راه سخون، وغندير معاه واحد طريفه الحامض وغنديرو يطيب، ونرجعو ان شاء الله باش نكملو. الاخطبوط ديالنا هو هذا، سلقناه، ضروري نسلقوه، وكنبداو نحيدو منه هذا الشيء بحال هكا، يعني دغيا دغيا ما كيبقاش، يعني ماشي صعيب، كيكون سخون بحال هكا. انا بغيت نخلي ليه هاد اللعيبات ديالو باش كيبقى زوين، كيعجبني المنظر ديالو بحال هكاك. كاين اللي كيبغي يحيدهم، الا بغيتو تحيدوهم راه هما ساهلين، غير كتجروهم بحال هكا كيتبعوكم دغيا كيتحيدوا. ملي غنكملوا التنقية ديالو غنقطعوه وندوزو للتوابل اللي عندنا والمكونات اللي عندنا في هاد الاكلة هادي، اللي هي الروز، مطيشه، sauce tomate او صلصه الطماطم. عندي هنا جلبانه، قزبر ومعدنوس، والثومه بزيت، حتى القزبر ومعدنوس بزيت. عندي الاعشاب المنسمه كتبقى ضرورية بصراحة، اللي ما عندوش يمكن له يكتفي غير بالحبق، حتى هو راه كيجي غزال بزاف. وعندي معجون الطماطم والزيت البلدية وزيت المائدة ضروري، ومعجون الفلفل عفوا، الا ما عندوش يقدر يدير التحميره. وعندي هنايا واحد الفلفل اللي هو حار ضروري حتى هي غنقطع نديرها. ونسيت نقول لكم الملح والبزار ضرورية. انا خليت الزيت حتى سخنات باش كطرطق ماشي مشكل. دابا غندير هذاك التحميره او الفلفل، معجون الفلفل، الثومه ضروري الزيت باش ديك الفلفل. دابا غندير الملحة، شفتوا معايا درت واحد الكمية لا باس بها على حساب لان مازال غندير الروز، غندير شوية الابزار، غنشحر هاد العناصر واحد شوية ونكمل معاكم. دابا شحرنا هاد العناصر هذا اللي هو الاخطبوط. بصراحة الاخطبوط راه ضروري خصو يتسلق في الاول، عاد غنبداو نشرملوه. ضروري في اي وصفه تقريبا كنشرملوه عاد كنشرملوه. les salades كيجيو واعرين، في الشلايط كيجيو واعر بزاف. دابا غندير الروز، عرفتي كيف الكمية كافيه ولا نزيد؟ شنو بان لك نزيد؟ نحطو بركة الكمية مزيان، اجي بحال البايله. دابا خصك ضروري تشحري الروز مزيان تماي، نشحرو مازال مزيان، كتناكخيه باش يدير واحد القشرة باش ما يتعجنش. صافي وخلاص راه هو يعني جوده زوينة ديال الروز. تقدري تستعملي الروز ديال يعني ال glace اللي كنخدمو به حنا ال long الطويل، تقدري تستعملي حتى الاخر ال rond هذاك الداير حتى هو كيجي مزيان. وعلى فكرة بغينا نوصلوا واحد ال message للناس، الناس اللي متبعينا وكيسولونا بزاف على حنا واش كنتخلصوا من القناة. بصراحة حنا قسما بالله ما عمرنا ما تخلصنا، مازال ما قسمش الله. ودابا تقريبا شحال من فيديو عندنا مليوح في القناة؟ تقريبا دابا عندنا شي 372 فيديو، باقي ما عمرنا ما تخلصنا. وثاني حاجة شحال من عام دابا راه تقريبا من كورونا حنا خدامين على القناة وما كندخلوا عليكم حتى حاجة قسما بالله. اي حاجة زوينة كنحاولوا نبارطاجيوها معاكم. نتمنوا التفاعل ديال السادة المتتبعين، لا les abonnés اللي عندنا لا الناس الجداد. مرحبا بكم، كنقول لكم في القناة ديالنا وشجعونا. صراحة حنا بغينا حتى حنا القناة ديالنا تكبر، وحنا ما تسالونا على الاجتهاد، وديما اي حاجة جديدة كما ندخلوش عليكم ان شاء الله بها. ولكن الاغلبية قسما بالله الاغلبية ما كيتيقوناش ان حنا ما تخلصناش، باقا ما عمرنا ما تخلصنا. وهذا ما ما كيدلش على اننا ما غاداش ندخلوا عليكم بشي حاجة، بالعكس اي حاجة كتعجبنا كنبارطاجيوها معاكم والله العظيم. والحمد لله، نتمنى من الله لا يحشمنا. امين. اغلبية الناس ما كيتيقوش دابا ما كنتخلصوش، كتجيهم غريبة، ما كيتيقوش. علاش؟ حيت كيشوفوك خدام على القناة، يعني كتوجد هاد les plats، يعني وصفات، كاين وصفات كيتقموا غاليين والفيديوهات كثار، داكشي علاش ما كيتيقوش الناس. اغلبية الناس يعني ما عندهمش دراية بهاد القوانين ديال الشروط باش كتعرفك واش كتخلص بلا. دابا درت الاعشاب المنسمه. المهم حنا درنا هاد القناة هادي ان شاء الله يعني باش نبارطاجيوها مع الناس، وملي غيوصل وقت خلاص ان شاء الله نتمنوا على التفاعل ديال الناس والقناة ديالنا تكبر، وان شاء الله الخير جاي ان شاء الله. المهم حنا هادشي اللي بغينا نوصلوا لكم الناس، احنا مازال ما كنتخلصوش، وهادشي اللي يعني كتشوف التضحية بالوقت، يعني التصوير، واخا حنا كنصور يعني كنصوروا يعني بهادشي الامكانيات اللي عندنا على قد الحال كنصوروا بها، يعني راه كاين فيه هادشي، راه فيه خدمة، راه ماشي ما ساهلش، ولكن الحمد لله مادام يعني كاين الناس كيدخلوا عندنا القناة وكيعجبهم هادشي اللي كنديروا، هادشي كيزيدنا عر، يعني كيحفزنا باش نجتهدوا ان شاء الله وما نبخلوش عليكم. واخا مرة يعني كنقطعوا شوية الفيديو، كنبقاش نصوروا حيت ما كاينش التشجيع، حيت ما كيكونش هذا التفاعل، ما كاينش تفاعل كثير. نتمنوا ان شاء الله الخير ان شاء الله. دابا غندير الجلبانه كيما شفتوا، درت la sauce المطيشه، دابا غير mouillé، دابا غير مرقي. دابا غندير نمرق بالداك ال fumée de poisson، الماء ديال يعني داك الماء اللي وجدنا ديال القمرون مع ال carcasse ديال السمك. ندير الرائحة تبارك الله كتشهي، انا كنشم الرائحة تبارك الله، يعني كتبان انه غادي يجي لذيذ ان شاء الله. ان شاء الله. حنا الحاجة اللي ما كتجي زوينة ما كنبارطاجيوهاش معاكم صراحة. دابا غنخليو الطبق ديالنا حتى يطيب ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الاكلة ديالنا، تنتمنى من الله تجربوها وطلع لكم نفس المذاق، راه جا زوين بزاف بزاف، وبالصحه والراحة.